سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم حنيونات حمام العروسة كما يقولوا لهم ناس بليده، ولا كعكعات العروسة. في récipient حطيت كاس ونص تاع الحليب دافي، زدت له مغرف كبيرة تاع خميره، 3 مغارف تاع سكر، بياض بيضة، نص كاس تاع الزيت، وخلطت مليح هذه المكونات. زدت قسم مغرفه ما ورد مقطر، زدت لهم مبشور الليمون، مغرفه صغيرة تاع la vanille، ومغرفه تاع خميره كيميائية، والفارينه وليمة العجينه. بالنسبة للعجينه تاع الحنيونات تجي طرية كما راكم تشوفوا، زدت لها مغرفه تاع زبدة ودلكتها دلكتها حتى دخلت فيها، حطيتها خمرت. بعد ما خمرت وضاعف الحجم تاعها زدت لها هنايا زبيب حبة حلاوة. بالنسبة للزبيب أنا هنا استعملت الكحل، كان عندي الكحل، نتوما استعملوا الصفر إذا كان عندكم. هنايا بعد ما عاودت خمرت وضاعف الحجم تاعها، بشوية تاع الزيت ديغازيتها ودرتها كامل des boulettes. بالنسبة les boulettes اللي درت انا des boulettes صغار، درتها حربوش، خدمتها بهذا الشكل، من بعد قسمت هذاك الحربوش على اثنين. واذا حبيتوها تجي كبيرة ديروا زوج les boulettes، يعني ديروا زوج حرابش طوال وتضفروهم بهذا الشكل ودوروهم وحطوهم في ال plat. شعلت الفرن تاعي على 180 درجه، دهنتهم من الفوق بصفار البيض، زدت له شوية حليب شوية زيت، ومن الفوق رشيتهم بشوية حبه حلاوة. هام لي كعكات العروسة راهم واجدين، ريحه تاعهم راهي تشهي، جاو خفاف. هذوما الكعكات تديهم العروسة معاها الحمام، يعني نهار حمام العروسة تاعها، ودي معاهم الشربات ويتقدموا مع الشربات. نتمنى تعجبكم الوصفة.